لك امي مشان الله فهمني، انت ليش ما عم تقدر؟ الله وكيلك ما بعرف شو بدي اقول لك يا امي. ما عم بقدر، ما عم بقدر. لهالدرجه؟ طيب شوف دكتور، بلكي بصير وضع احسن. مو عيب ابدا مرة كرمالي. الله وكيلك ما إلي عين خبره. سكري على السيره، سكري اجت. اهلين وسهلين، لك نورت مرت عمي، نورت. يخلي لي اياك، انه منوره بوجودك حبيبه قلبي. بس قولي لي انت بدنا نفرح الفرحه الكبيره. والله يا مرت عمي ما بعرف شو بدي اقول لك. خبري الاستاذ خالد يترك عشقه للافلام والسينما شوي. ايه كل ما بفيق كل يوم بلاقيه مسطوح بالصالون. إيه معلش يا حبيبه قلبي، بسيطه.